البنزين هيغلى والسولار هيغلى والغاز كمان هيغلى. بص، هو كل الطاقة هتغلى. ده الكلام اللي مكتوب في تقرير صندوق النقد الدولي في المراجعة بتاعة مصر. قالوا إن مصر ملتزمة بالحد من الدعم الغير مستدام للطاقة. هو ليه الصندوق عايزنا نلغي الدعم من على البنزين؟ بص، وجهة نظر الصندوق كالآتي: لو ان انت مثلا بتشتري البنزين ده ب 20 جنيه وبتبيعه للمواطنين ب 10 جنيه، يبقى انت كده بتدعمه ب 10 جنيه. بس لو جاء البنزين وغلي بقى ب 30 جنيه وانت مستمر في الدعم، فده معناه ان انت بدل ما كنت بتدفع 10 جنيه انت بتدفع 20 جنيه عشان يفضل يوصل للمواطن ب 10 جنيه. بس الحقيقه انت بتشتروش بالجنيه، انت بتشتريه بالدولار. وتاني نقطه من وجهه نظر الصندوق ان انت ملتزم بتحرير سعر الصرف، فلا قدر الله لو الجنيه قيمته قلت فده معناه برضه التزام اكبر على الحكومه بانها تزود الدعم. فمن الاخر الصندوق بيحاول ان هو يقلل من الضغط على الاحتياطي الدولاري بتاعك، ان انت عندك بالفعل فجوه تمويليه. طب وانا ايه اللي يجبرني يعني ان انا اعمل كده؟ ما هو علشان تاخد الدفعات التانية من القرض بتاع الصندوق، الناس عندهم مجموعه من الارشادات اللي عايزينك تمشي عليها. ما مشيتش عليها انت حر، مش هديلك الباقي. طيب برضه يعني وجهة النظر دي ايه المطلوب منها؟ من الاخر كده الصندوق عايز يضمن ان القرشين اللي هيديهم لك هتعرف ترجعهم. فهو من وجهة نظره شايف ان دي الطريقة الافضل ان انت تقدر تحوش فلوس عشان تقدر ترجع له القرض بتاعه. طب امتى بقى الغلو ده هيحصل؟ يعني الدعم في الغالب مش هيتشال كله مرة واحدة، هيبقى ما بين السنة دي والسنة الجاية حسب كلامهم برضه. بس كده.